قول كده. أنا أضرب. يلا. آمين. أنا أهم حاجة التركيز يا جماعة، مش عايز فهم، أنا عايز فهم، عايز فهم. حال مطلق مي أبناء ضعيف مرتا. قول. مي أبناء ضعيف. إيه قول إيه؟ مي. مش مي، كان أول مي. مي. فرق بينهم من حرف الضياع. مي. من مي. أبناء. مي أبناء ضعيف. ضعيف. مرتا. ولو انت قولي اهم حاجه كل واحد يعرف ان هي مذكر ولا مؤنث. تمام. المحاضره الجايه اصلا كلها يوم السبت ان شاء الله هتبقى عن مذكر ومؤنث بكل ما تصرف المؤنث والمذكر فيها تصريف واحد، وفيه برضه أزمنة. هناخد كل الازمنه ماشي، بس لازم نعرف الفرق بين المذكر والمؤنث اللي هنعرفه كله في المحاضره الجايه. الفرق بين المذكر والمؤنث الشاذ والحقيقي والتاثيرات بتاعته بكل ما تختلف. خلاص. في واحد ثانيه أخي يقرب مثلا. أنا أخي يقرب من النبي. أخي بهضنا أخي يقرب من النبي. يلا طيب. أنا ما فيش نفع. هيبقى ميرا هار كيف تمام كده؟ تمام. خلاص يا حسن. في حاجة تانية؟ تمام؟ ركز بقى معايا يا عم محمد عشان هنراجع على الرقم. الميدو ده بقى كويس جدا. خلاص؟ أولا الإضافة عكس بعض. احنا هنراجع طبعا الإضافة ماشي؟ وفي تمرين طبعا تمرين عشان الإضافة. الإضافة عكس بعض. بمعنى إن أول حاجة هتبقى مضاف إليه. بعد كده حروف الإضافة اللي هي ق في ك. بعد كده المضاف. حرف الإضافة ق دوت للمفرد والمذكر والجمع. حرف الإضافة كي للمفرد والجمع المؤنث والجمع. ك هو الجمع المذكر. تمام؟ هنيجي نعمل الإضافة مثلا قلم أحمد. اتفضل. أحمد. أحمد قلم. خلاص كده. دي إضافة اسمها إضافة مصغرة، يعني إيه؟ حاجة صغيرة كده. عايز أقول مثلا شعر البنت مريم. لكن كيف بعض لا كيف بقى نظر إيه؟ كي قابل. ماشي خلاص. يبقى إذا دي إضافة اسمها إيه؟ اسمها إيه؟ إضافة مصغرة. ممكن تيجي إضافة في الجملة يا عبد محمد 1 2 3 4 تفضل تعد الإضافات في الجملة رايح جاي رايح جاي رايح جاي رايح جاي ما فيش ما تنتهيش. دي هتعمل إيه؟ إحنا في الإضافة هنترجم من النهاية آخر الإضافة. حتى بنحاول نشوف إحنا في بعض الأفعال المركبة بتيجي قبلها حرف إضافة. في بياخد كي، في بياخد قاف، وفي بياخد ايه؟ كي. خلاص كده؟ فاذا من اول
الفعل المركب أو كيف الفعل المركب لحد أول إضافة في الجملة. زي ما نقول مثلا أنا أرى بنت أخت ابن عم صديق. شوف دي كلها ايه؟ اضافات اهي، مش دي كلها اضافات على محمد؟ وده انت بس وانت مفيش غير. هنعمل اول حاجه من ايه؟ اهو صح؟ وهنحط ديسك في الاخر مش هنطلعه دلوقتي. تمام؟ هتبدا من ايه؟ من الاخر. فين صديقي؟ صديقي هنبدا او نعم صح؟ ده صحيح اهو دوس. تمام معايا كده؟ راجع معايا معايا. اسمي ابنا دوس. خلاص كده؟ انا صديق. عم صديق بقى هتبقى شرط. سنة يجي وراها خط عالي. هيبقى ابنا هتبقى خلاص كده نمشيها خطوة خطوة عشان قبل ما تكمل أي إضافة تعملها لازم تعرف ماشي الحرف اللي بعده تخليه غيره على طول ما تستناش إنك لما تكمل الجملة لأنك كده هتبدأ. لو أنت عارفين واحد هنبدأ صح ولا لأ؟ هنبدأ على بعد كده إف تبقى قام بيضرب. خلاص كده هنعمل إيه؟ في حرف العمل أهو هتبقى كي هتبقى شرطين. خلاص كده هنيجي على اللي بعد كده تبقى تي في اهي ده حرف الاضافه يبقى لازم نغير ولازم نغير. هنيجي على اللي بعد كده تي والمؤنث ما بيتغيرش مش دي كلها اضافات وهنطبق الفعل بكتاب ولو مؤنث تقولي تمام. نعم في حاجة أيوة خلاص احنا كنا بنراجع الإضافة تمام تزيد بقى معاش شوية. عايز اقول مثلا انت خلاص رحبنا خلاص ماشي. ما زلنا في مراجعة الإضافة. عايز اقول ممكن تسألوها ابنته في الجامعة ابنتك في الجامعة بنتك في الجامعة. ايوه انا سمعت لما بنيجي الاضافه بنجيب من اخر المنظمات بتبقى ميدوستك ايه؟ لا عم صديقي انت بدات ب انا صح؟ تمام وقلت صديقي في الاخر. صديق مين؟ صديقي انا يبقى هنحط ايه؟ ابناء. تمام انت هنا ما تحطش ابناء هي ميدوستك ايه؟ يلا مين هيساعد معايا؟ بنت بيتي. طب يلا قولي معايا. لا ابنتك في الجامعة. عايز تبدأ لو ماشي. نعم. أولا هنا ابنتك
كانت اسمها عايده على ضمير ما بتتأنى. خلاص تبقى ماشي كي لا كي خلاص. يبقى اذا احنا الاضافه بنجيب الاول المضاف اليه تمام، وبعد كده هنحط حرف الاضافه زي ما احنا عارفين كي كي، وبعد كده المضاف تمام. وهنقول هنعمل في جمله محمد عملها وهي محمد العربي تمام بتاعت اللي انت بتكتب فيها. انا قرأت انا ارى يعني بنت اخت ابن عم صديق. بنت اخت ابن عم صديق. ممكن تركزين يا باشا في اضافه تمام. هنعمل ايه بقى؟ ايه انا الفاعل ودي الفاعل، هنحط لينك البدايه اللي هو ايه فاعل، بعد كده هنحط دي فين في النهايه، بعد كده دي كلها اسمها مشتقات من الجمله. هنبدا الاضافه مهما كان طولها بنبداها من الاخر للاول، في الترجمه في الجرامر في اي حاجه هنبداها من الاخر للاول تمام. صديقي يعني دوست، فهنحط ايه ابنا، يبقى اول حاجه ابنا دوست تمام كده. بعد كده عم هنحط صار شاطر. هنا دي حرف عامل تمام، لو الاضافه دي حرف عامل، فاذا الحرف العامل هيأثر على ايه؟ هيبقى هنا هتبقى ضربه قانونيه. بعد كده ابن تبقى صار بيتا تمام. هنا دي برضه حرف عامل هيعمل ايه في اللي قبله؟ هيخليه كي. بعد كده كي خلاص كي بهن تمام. بعد كده الإكرام هنا تمام هتحول الشطشة كده شطشين، والكي المؤنث تمام برضه دي كلها حروف عامة اهي. كل حرف عامل هيجي بعده بيأثر في أي حاجة قبل، أي حرف عامل بيجي بعده هيأثر في ايه؟ في أي حاجة قبل. فهنا الراء هتبقى كي وبيطلع تبقى بي كي. بعد كده بن كي بي كي تمام كده. والمؤنث طبعا ايه؟ ما بيتغيرش. خط الإضافة الطويلة فيها حاجة؟ طب ممكن تعملوا دي؟ ابني في المسجد. هو ابني يعني ابن بيتا مالي ابني في المنزل ميري هنشوف كمان هو ميري بيتي المفروض تكون ميرا بيتا طيب هنا شغلناها ليه؟ حرف العامل حرف العامل ما اختارش عليه لان ده مش متعلق بيه. ميرا لو قلت ميرا بيتا فيها حاجه في المنزل، هل في المنزل متعلق بيه؟ في الجمله هنا مش متعلق خالص. المتعلق معناه ان هو دايما يكون في الاضافه الاساسيه. لا ده متعلق بده متعلق بده متعلق بده ده متعلق بده وهكذا. هنا ممكن عندنا بتأثر في الأعداد ايوه اللي قبلها، بس دي انا قلت اللي قبلها متعلق بيها، مش اي حاجه قبلها ممكن يجي قبلها وما يأثرش فيه، لازم يكون متعلق بيه. خلاص هتبقى ميرا بيطلع يعني طبعا دي هو اللي في المنزل ماشي من اي حكايه لو دي هو اللي في المنزل ماشي، هو مش متعلق بيه مش متعلق بيه. هنعملها جمله طويله نعملها جمله طويله. عايزك تقولي لو قلنا مثلا انا شفت ابنك
أنا أرى ابنك. أنا أنا إذا العربي أنا أرى ابنك. لا أنا كيف أنا أرى ابنك في مثلا السوق. علشان عايز تحط حرف عامل بحيث ان هو هتعرف لهم مش بيأثر. يبقى كار بيتا تمام. انا ابنك صح. بازار مي نكدا فين. انا ارى ابنك فين في سوق. دي اسمه تأكيد جر ومجرور لوحده كده تمام. مش لازم يكون متعلق في حاجه معينه، هو تركيب خاص بيه خاص لوحده. زي تركيب مثلا الصفه والموصوف ده خاص لوحده. لو جه ورا يعني في محط الجر لو جه ورا صفه والموصوف بيعمل ايه؟ بيغيرها. ليه؟ لانه متعلق بيه. يعني كده وصلت؟ هنا لازم ما ينفعش ان هو زي مثلا عايز اقول ابني. انا لو حبيت اقول انا ابني ابني في المنزل. ابني في المنزل. هتقول ابني ليه؟ فين الفاعل؟ احنا قلنا ان ابني بتستخدم لو كان الشيء الممنوع ملك لمين؟ للفاعل. مفيش فاعل اصلا، هو الفاعل. كلام وصل؟ في حاجة في المحاضرة اللي فاتت تمام؟ هي آية هتأخر ولا ايه؟ لا. هو في الملكية بالنسبة في القاعدة يعني بتستخدم ضمير الملكية اللي هو ضمير الشأن أصلا اللي هو أبناء. متى نستخدمه؟ هنستخدمه يا سيدي. عايز أقول مثلا قلم. منيرة قلم صح؟ دي ايه؟ ملكية قلم. ليه؟ أبني قلم. ليه؟ تمام؟ ليه كده؟ أنا أكتب بقلم. أنا أكتب بقلم. يبقى إيه؟ ضمير الشأن أصلا يستخدم في حالة واحدة مع يجي بدل كل الضمائر. الحالة الوحيدة اللي بيستخدم فيها تمام إن هو يكون متعلق بالفاعل أيا كان الفاعل. أيا كان الفاعل إذا كان الشيء الممنوع متعلق بالفاعل بنستخدم يعني ضمير الملكية يعني على الفاعل. أيوة لو هو ضمير الملكية عايز على فعل الجملة بنستخدم أصلا أيا كان. يعني مثلا لو عايز أقول لك أحمد يكتب بقلم. أحمد ماشي أضمي قلم سي ليه كده صح. أحمد المفروض تقول قلم لا هنا استخدمنا أضمي عشان القلم ده عايز على إيه؟ على الفعل. أهم حاجة يعني إزاي تعرف تكون تعرف إن الضمير اللي هو الشيء الممنوع عايز على الفعل. تمام؟ هنخش بقى يا سيدي الصفة هو الموصوف. الصفة والموصوف يعني مثلا عايز أقول مثلا محمد جميل صح؟ ده العربي بتاعنا. الصفة والموصوف والعروض بتيجي يعني بتيجي عكس العرب. هنبقى الصفة الأول وبعد كده الموصوف. يعني عايز أقول محمد جميل خد صورة محمد تمام كده؟ واضحة دي؟ هناخد بقى بعض الصفات نحسبها.